في مثل شعبي مصري بيقول لك ايه؟ كل اللي يعجبك والبس اللي يعجب الناس. فانا هاكل اللي يعجبني. كلامي للاعلامي عمرو اديب والاعلامي احمد موسى. عمرو اديب من غير استاذ، عمرو اديب، انت حضرتك طالع تقول اللي هيحط نظام الطيبات ده عنده على صفحته على تواصل اجتماعي، ايا كان هي صفحه تواصل اجتماعي على انهي موقع، مش هنسيبه. مش هنسيبه. وفضلت تكرر. حضرتك مين؟ يعني حضرتك بتتكلم بلسان مين؟ حضرتك اعلامي مالكش سلطه ان انت تهدد الشعب او تقول هسيبه او مش هسيبه او حضرتك مين عشان تهدد الشعب؟ يعني حضرتك مين عشان تقول مش هنسيبه؟ مين بقى اللي مش هيسيبه حضرتك؟ يعني مين اللي وصلك ان انت تتكلم تقول كده؟ احمد موسى. يعني احمد موسى انت طالع تقول برضو نظام الطيبات ما حدش يحط نظام الطيبات. يعني انت بتطالب القوات المسلحه ان هي تحذف كل فيديوهات دكتور ضياء العوضي الله يرحمه. جماعه انتوا مين؟ انتوا مين يا جماعه؟ بتتكلموا بلسان مين؟ اذا كان عمرو اديب ولا احمد موسى. يعني عمرو اديب او احمد موسى، انتوا بتتكلموا بلسان مين؟ انا هاكل اللي يعجبني يا جماعه، ده هاكله هاكله، ده مش هاكله مش هاكله، انت مالكش دعوه. ولا احنا دوسنا على الجرح يا جماعه؟ السوشيال ميديا دكتور ضياء الله يرحمه، الناس دي دست على الجرح جامد. انت مالك؟ انت بتتكلم يعني انت مين انت عشان تطلع تهدد الشعب؟